مزمور داويد معراف 115 حقنيا زخونه أملاخ قطري حده نأنا أيكونن أو እግዚአብሔር نأنا أيكونن جناخ سلم حرتكان حقخان إلكان سمكا خبرهاب سلمنتي أحزاب أبيد الله أملاخهم زبلونا أملاخناس أب سمايات الله زدلو كله يقبر إيو طاوتاتهم إدسب زغبرهم برورن ورقن إيو أفالهم أيزارون أعنتالهم أيرئيون إذن اللهم أي سمعون أفنش اللهم أي جانون إيد اللهم أي دسوسن أجري اللهم أي كودن بقررهم دماغن أو أي دمصن أتوم زغبروا من أب أمزو كلون كلهم كم أتوم خانيهم أتا إسرائيل أب እግዚአብሔር توكل نصر دي أتومن والتومن إيو أتوم بيت أرون أب እግዚአብሔር توكلوا نصر دي أتومن والتومن إيو أتوم እግዚአብሔር اتفرهو أب እግዚአብሔር توكلوا نصر دي أتومن والتومن إيو እግዚአብሔር ዘከረና ንሱ ክባርኽ ንቤት እስራኤል ክባርኻ ንቤት አሮን ክባርኻ እዩ ነቶም ንእግዚአብሔር ዝፈርሁ ናእሽቱን ዓበይትን ክባርኾም እዩ ናኹምን ንውሉድኩምን እግዚአብሔር የብዝሕኩም በቲ ሰማይን ምድርን ዝገበረ እግዚአብሔር እተባረኽኩም ኢኹም ቁጥር 16 ሰማያት ሲነ እግዚአብሔር ሰማያት እዮም ምድር ግና ንደቂ ሰብ ሓቦም ሞታትን ናብስቕ ምባል ዝወረዱ ኩሎምን نجزيابير أي مسجونون يوم نحنا جنا كاب حجك سعزل العالم نجزيابير كنا مسجونينا هاليلويا